ولا الفيديوهات القادمة سنخصص إن شاء الله لدروس دعم لمختلف المستويات إن شاء الله. اليوم خصصنا الحصة لمستوى الأولى إعدادي خاصة بمادة الرياضيات، وبالضبط في العمليات العمليات الأربع طبيعة الحال، الجداء والضرب. خصصناه لمستوى الأولى إعدادي. قبل أن نبدأ إن شاء الله، المرجو لمن لم يشترك في القناة بعد أن يدعمنا ويشترك في القناة ويفعل الجرس ليصله كل جديد إن شاء الله. ولا تنسوا الضغط على زر اللايك إذا أعجبكم الفيديو. أما في من عنده أي استفسار أو اقتراح معين، لا تبخلوا، يعني اتركوا لنا تعليق خاص بذلك إن شاء الله. المهم نبدأ على بركة الله. نبدأ بتعابير بسيطة. ونعرف كيفية التعامل معها أو كيفية حسابها. إذا نبدأ على بركة الله بتعبير بسيط ندرس فيه قواعد أساسية تعلمنا كيفية وطريقة الحساب المبسط. نأخذ مثلا A تساوي 95.5 ناقص 12.5 زائد 15 ناقص 9. مثلا على سبيل المثال هذا العدد أو هذا التعبير. بالنسبة للكيسيون اللي بوزي هنا، كالكولي لي زيكسبرسيون سويفونت، يعني احسب التعابير التالية. أول حاجة ملي عندنا التعابير يعني فيها غير يعني l'addition فيها soustraction ou l'addition seulement, alors ici on doit mettre les entre parenthèses ici. يعني يكفي أنني ندير الأقواس ونحسب عادي. بحال ندير مجموع يعني عددين، ندير فرق عددين زائد فرق عددين الآخرين. يعني ندير 95.5 ناقص 12.5. علاش كنديروا الأقواس؟ لأن كتسهل علينا عملية الحساب. نديروا الناقص وعندنا زائد هنا، يعني غنمشي في نفس الترتيب، لأن الجمع تبادلي سواء كان في الطرف اليمين أو على اليسار ما كيتغيرش لينا. اللي عنده مشكل هو العملية ديال الطرح. فهمتوا؟ بالنسبة للضرب أو القسمة أو الضرب أو الجمع فهما تبادليين، يعني سواء وضعت العدد هنا أو لا وضعته هنا كيبقى هو نفسه، ولكن ملي كيكون عندي الفرق هنا كنحتفظ وكنراعي بلي العدد الأول ناقص العدد الثاني، يعني ما كنغيرش، ما كنجيبش هذا في بلاصة هذا. وفي نفس الوقت كنراعي احترام الأعداد. بحال مثلا ملي حسبت هذا نحط الحساب ديالو الأسفل، يعني تحت منه. ثاني لا ميم شوز بالنسبة ل 15 ناقص 9، نحسب يعني حتى هويا نحط الحساب ديالو أسفله. فهمتوا؟ يعني باش تكون عندي الحساب منظم ونحسب على حساب مضبوط. ما نجيش نحط الحساب ديال هذا هنا والحساب ديال هذا في الطرف الآخر. فهمتوا؟ هنا بالنسبة للجمع راه عادي، ولكن إذا كانت مثلا عندنا الفرق أو لا شي عملية أخرى بحال القسمة ولا شنو، راه عندها تغيير. فهمتوا؟ كتغير لنا في الحساب ديالنا. الوغ عندنا 95.5 ناقص 12.5 راه تعطينا 83 زائد، يعني إلا حسبتو عملية عادية بوزيوها عموديا 5، يعني هذه 5 ناقص 5 0، 5 ناقص 2 3، 9 ناقص 1 هي 8. هي حصلت على 83. 15 ناقص 9 مباشرة هي 6. 83 زائد 6 عطيني 89. أنا حصلت على الحل ديالي اللي هو أ. ونأطر، نحاول باش تكون عندي الكتابة منظمة، نأطر الجواب ديالي صافي. ندوزو لعملية أخرى.
نأخذ على سبيل المثال ب تساوي 108 قسمة 3 في 5 قسمة 9. هذا تعبير. نكتب دائما ب تساوي، نرجع للسطر باش نكمل الحساب ديالي. صافي. نبدا باسهل حاجه عندنا، هذا هو الكبير. يعني بحال هادو ما محتاجوش نديرو اقواس لان كلهم يعني ضرب وقسمه. مفهوم؟ اذا يكفي ان ندير 108 قسمه 3 تعطيني 36. حيت لو ضعتو القسمه غتحصلوا بالطريقه الاعتياديه غتحصلوا على 36. 108 في قسمة 3 غتعطينا اش؟ تعطينا 36 نضربها في 5 هذا قسمة 9. نجي ثاني 36 في 5 غتعطيني 180. 36 يعني الجداء ديال هادو غيعطيني 180 قسمة. ما ننساش هاد 9 قسمة 9 باش يبقى عندي التعبير كيما هو. ماشي نبدا نحسب كل حاجه بوحدها ونحيد هادوك حتى الاخر عاد نضيفهم، هذا كيغير ليا ليكسبرسيون ديالي. صافي. اذا هنا بدينا ب 108 قسمه 3 حطينا الحساب ديالها هي الاولى، دخلنا معها دابا 5 ضربناها في 5 عطاتنا 180 اللي بقات معنا هي 9. اذا 180 قسمه 9 مباشره تعطيني 20. الوغ ب ايكال 20 ici. دائما نكادري ولا ندير اطار للجواب ديالي باش يبان الجواب ديالي واضح. فهمتوا؟ وديما ما ننساش ليكسبرسيون المتداولين اللي هي اون الوغ دونك. يعني هادو اكسبرسيون ماتيماتيك ضروري نخدموهم لدينا بما ان اذا بالتالي هادو تعابير رياضيه ضروري ما نخدموهم في هاد في اي يعني في اي تعبير في اي تمرين بطبيعه الحال. ندوزو لمثال اخر. على سبيل المثال ناخذ سي ايكال 13 فوا 7 بلس 27 ديفيزي بار 3. الوغ هنا ملي عندي كنلاحظوا ان عندي عمليات الجداء الضرب وزائد والقسمه. عندي هنا لا مولتيبليكاسيون لاديسيون عندي لا ديفيزيون. هنا في هذه الحاله ملي كيكون عندي الضرب او القسمه كندير الاسبقيه للضرب والقسمه. فهمتوا؟ ودائما كنشوف شكون اللي غالب. الا كانت القسمه اللي غالبه نسبق القسمه على الضرب. لا كانت الضرب هو اللي غالب يعني ممكن يعطيني حساب ابسط ولا سهل نسبق الضرب ديك الساعه. اما الا كان الضرب يعطيني حساب كبير والقسمه غتصغر لي العدد نفضل انني نبدا بالقسمه هي الاولانيه. فهم؟ والزائد كنخليها هي اخر حاجه هي ولا كانت معاهم ناقص حتى هي. فهم؟ اذا نجي هنا اسفل التعبير ونبدا بهذا 13 في 7 راه تعطيني مباشره 13 في 7 هي 91. إلا حسبناها 7 في 3 21 7 في 1 7 والجوج ديال الاحتفاظ هي 91 زائد هنا بحال هادو خرجنا كل حاجه بوحدها. علاش قلت لكم الاقواس كيفيدوكم؟ كدير 13 في 7 تحسبها بوحدها وتخلي زائد ودير 27 قسمه 3 شحال هي 9. يعني 3 في 9 تعطيك 27. ديما الا بغيتي تحصل على الديفيدون ديالتي خصك تشوف فاش غضرب 3 ولا هذا لا بغيتي لو كونتيان. لا بغيتي تحصل على لو كونتيان مثلا كتشوف فاش غضرب الديفيدون يعطيك ديفيزور بعدا. فهم؟ اذا هنا بقى عندنا مساله الحساب. 91 زائد 9 تعطينا 100 مباشره سي ايكال 100. صافي. دائما ندير دونك ولا الوغ هنا صافي باش نكمل بها التعبير ديالي. هذا كان اكسبرسيون. ندوزو اكسبرسيون اخر. كنعطيو هنا درنا الحصه باش نحسوها التلاميذ اللي عندهم مشكل في الحساب ولا طريقه الحساب. ندوزو دابا شكل مختلف عن باقي التعابير. ناخذ دي ايكال 24.5 بلس 48.5 moins 8 divisé par 2 plus 3
فوا 4 تو موان 20. معرفتش واش واضح هنا. المهم انا غادي نحاول نوضحو للتلاميذ ونعاود نقراه باش تعرفوا شنو هما هاد لي شيفر ايسي ولا لي نومبر. عندنا 24.5 زائد نحل المعقوفه 48.5 ناقص نحل القوس 8 قسمة 2 زائد 3 نسد القوس في 4 نسد المعقوفة ناقص 1. بحال هاد التعبير اللي تعطاني بحال هكا كيفاش غنتعامل معاه مباشرة ملي كيتعطاني بحال هكا بحال شي عدد مربوط بالسلاسل. حيت ما يمكنش العدد مثلا نجيو نحل واحد مثلا الواحد اللي بغى يفك راسو ما يمكنش يمشي للحزمه ديريكت ويفك راسو يعني كيبدا يفك نفسه من الداخل فهمتي يعني كيبدا يتيسع الحبال عليه عاد كيقدر يخرج من وسط الحبال. نفس الشيء بالنسبه لهاد الاعداد الا بغينا نوصلوا للدي يعني القيمه ديال الدي خصني نبدا بالاقواس اللي هما صغار من بعد نحيد المعقوفات من بعد نخرج على برا نحسب الاعداد الاخرين. اذا اول حاجه نخلي الاعداد اللي هادو اللي على برا يعني ابار ندير 24.5 زائد نحل المعقوفه ديالي 48.5 ناقص اشنو اللي غنبدا به هو اللي داخل القوس. شكون اللي غنسبق شكون اللي غادي نسبق دابا عندنا 8 قسمه 2 زائد 3 اذا الاسبقيه للقسمه ندير 8 قسمه 2 هي 4 زائد 3 هي 7. هو شنو درت اذا 8 قسمه 2 شحال خرجت ليا 4 زائد 3 هي 7 في 4 ندير الكل ناقص 1. نتابع. نعم نحتفظ ب 24.5 زائد نحل المعقوفة نكتب 48.5 ناقص لأن هذا العدد ما يمكنش نقصه من هذا العدد وهو مرتبط بعدد آخر بعملية في. إذا خصني ندير الأسبقية للجداء بعدا بالضرب هنا من بعد عاد ناخذ هذا نقص منه داكشي اللي خرج ليا. فهم؟ إذا 7 في 4 مباشرة تعطيني 28 ندير ناقص 1 هنا تعطيني 24.5 زائد 48.5 ناقص 28 غتعطيني 20.5 لا حسبت في ناقص 1 عفوا هنا انا حسبت ها هي 5 هنا ما عندوش فاصله من ابوزي ليكسبرسيون ايسي راه تعرفوا الطريقه كيفاش تحسبوا ليا هاد العدد. اذا 8 ناقص 8 تبقى 0 4 ناقص 2 هو 4 ناقص 2 تبقى لنا 2 الوغ il reste 20.5 صافي. نكملوا ليكسبرسيون ديالنا الحساب ديالو. هنا مازال ما خرجناش لان يلاه خرجنا عند ناقص 1. دابا نديرو 24.5 راه ممكن نحسبوا 24.5 زائد 20.5 ونقصوا منها 1. اذا مباشره ممكن نديرو هنايا نحيدو هاد المعقوفات لان في غنى عليها حصلنا على العدد اللي قلبنا عليه من هاد المعقوفه الكبيره لقينا العدد اللي كنا كنقلبوا عليه. دابا نجمعوه مع هذا غادي نقصوا منه 1. ممكن نديروا الفرق نشدوا هذا ناقص هذا او لا هادو نجمعوهم ونقصوا منهم 1 طريقه عاديه. مفهوم؟ اذا ممكن ندخل الاقواس هنا باش نحسب هذا 24.5 زائد 20.5 5.5 تعطيني 1 يعني غيولي عندي هنا 21 و24 هي 45. هنا ملي غتبوزيو العمليه غتعرفوا كيفاش غتخرجوها نتوما فهمتوا. الناقص هنا 1 شنو غتعطيني عفوا اضرب على الضجيج. اللي عنده شي تساؤل انا معكم اللي عنده شي تساؤل ولا شي اقتراح ولا شي حاجه ما فهمهاش ولا شنو راه ممكن تحطوا لي تكتبوا لي ذلك في التعليق في التعليق اسفل الفيديو ان شاء الله وانا ممكن انا ننزل لكم فيديوهات جديده للتوضيح اكثر بشكل اكبر ان شاء الله. اذا 45 ناقص 1 غتعطينا مباشره 44. Alors D ici égale 44 صافي.
هذا طريقة يعني سهلة باش نقدروا نتخلصوا من هاد الأقواس ومن هاد الموقوفات. إذا أول حاجة ملي كيتعطانا بحال هاد الشكل ديال التعابير، أول حاجة كنمشي للأقواس الصغيرة. إذا كان عندي أقواس صغيرة وأقواس كبيرة نحيد الأقواس الصغيرة هي الأولانية، من بعد نحيد الأقواس الكبيرة، عاد نحيد المعقوفات باش نخرج برا العدد. فهمتوا ولا لا؟ بحال كيبدا العدد يحرر نفسه من الداخل. فهمتوني ولا لا؟ إذا ندوزو الفقرة أخرى ولا طريقة أخرى ديال حل التمارين. هذه خاصة كما قلت لكم لمستوى أولى إعدادي أو لا أفيك، لصحاب اللي متبعين الانترناسيونال. لا قال لك في لا كيسيون كالكيلي دو مانيير أو بيان دو فاسون ديفيرونت، ملي كيقول لك احسب بطريقتين مختلفتين. يعطيو مثلا على سبيل المثال E égale 6 factorisé fois 14,3 moins 5,7. ملي كيقول لك حسب بطريقتين مختلفتين، مثلا احسب بطريقتين التعبير. لا المانيير الاولى بروميير مانيير، يعني مانيير 1، يعني الطريقه الاولى اشنا هي نخلي العدد كيف ما هو، نحط 6 فيه ونحسب اللي داخل الاقواس، نخلي 6 في بلاصتها ونحسب هادشي اللي داخل الاقواس. 14.3 ناقص 5.7 راه تعطيني مباشره 8.6. هادي الا حسبتو حطيتو بوزيتو بحال هكا 14.3 ناقص 5، حيت هذا فيه غير الوحدات ما فيش الوحدات والعشرات، تحط تحت الوحدات فاصله تحت الفاصله 7 تحت العشر، ونحسب 13 قسمة 7 يعني شحال تعطيني؟ تعطيني 6. و4 ناقص 6 لا يمكن، 14 ناقص 6 هي 8، وبقى هنا صفر يعني، والفاصله نزلها تحت الفاصله وتخرج ليا 8.6. هذه الطريقه بالنسبه للوليدات اللي عندهم مشكل في العمليات ديال بالنسبه عمليات ديال الاعداد العشريه اللي عندهم مشكله في الوضع. نكملوا الحساب ديالنا. الوغ ايسي ايغال 51,6. هذه بالنسبه بروميير مانيير. بالنسبه لا دوزيام مانيير نكتبوا لا مانيير 2 يعني الطريقه الثانيه. هذه الطريقه الاولى وشنو؟ نحيد العدد اللي هو عامل نكتبوه نخليه ابار ونحسب اللي داخل الاقواس شحال خرج ليا، وفي الاخر نضربهم في بعضياتهم عادي ونشوف شحال خرج ليا. عندكم اللي مهم دابا هو انكم تحطوا الحساب، يعني تحسبوا مزيان. ندوزو دابا نعاودو نكتبو ثاني لا ميم شوز 6 fois 14,3 moins 5,7. فهمت؟ الطريقه الثانيه هو النشر. نشد 6 بحال هاد 6 كنشرها على كلشي، 6 مضروبه في هذه ونحتفظ بالاشاره عندي ناقص وسط منه نكتبها، كانت زائد نكتب زائد، يعني 6 في 14.3 ناقص 6 ثاني مضروبه في 5.7. هذه تقنيه كتسمى ديال النشر او لا تقنيه ديال التوزيعيه. 6 في 14.3 ناقص، حيت كاينه ناقص هنا نحط ناقص، نعاود ثاني لا ميم شوز 6 في 5.7 ثم نكتب الجواب. اذا هنا نحاول نحيو الاولين نعقلوا على لا سوليسيون شحال خرجت لينا 51.6. هنا كيف ما قلت لكم الطريقه الثانيه او كتساوي 6 في 14.3 ناقص 5.7. هنا هاد التقنيه ديال التوزيعيه، 6 نضربها في هذا و6 ثاني نضربها في العدد الثاني. فهم؟ كضرب في العدد الاول وفي الثاني، اذا كانت 3 الحدود نضربها في الثالث، كانت 4 نضربها في الرابع تا هو. مهم تعاود 6 في 14.3 ونحترم الاشارات اللي عندنا. عندي ناقص نحط ناقص، عندي زائد نحط زائد بيناتهم. فهمتوا؟ وهنا عندي الضرب، يعني 6 اللي غنضربها في العدد اللي غنضربها فيه خصني نحترم بلي عندي ضرب ماشي مجموع. فهم ولا لا؟ اذا هنا عندي 6 في 14.3 تخرج ليا 85.3. وبالنسبه ل6 ناقص كاينه ناقص نحط ناقص، بالنسبه ل6 في 5.7 هي 34
فاصلة جوج مباشرة على القاء تساوي 51.6. لا ميم شوز بالنسبة للطريقة الأولى. مفهوم؟ بالنسبة هنا 8 سمحوليا 85.8. مفهوم؟ بالنسبة هنايا يعني 6 في 14.3 يعني 6 في 3 18 6 في 4 24 و 1 25 6 في 1 6 و 2 هي 8 هي 85.8. بالنسبة ل 6 في 5.7 6 في 7 42 أكتب 2 احتفظ ب4 6 في 5 30 و 4 هي 34 هي اللي عندي هنا. عندي رقم من ورا الفاصلة نحطو. مفهوم؟ إذا هذه طريقة ديال حساب مثلا عدد بطريقتين مختلفتين. نعاودو نعطيو اكزومبل باش ان شاء الله تشدوا لي هذا مزيان. نعطيكم مثلا اكزومبل، مثلا نعطيو دي ايغال 3 fois 2,5 moins 0,5. بالنسبة لبخومييغ مانيير ou bien première méthode. بالنسبة للطريقة الأولى، شنو هي الطريقة الأولى؟ عادية d égale 3 fois 2,5 moins 0,5 égale تاخد بثلاثة، نحسب لي داخل القوس 2.5 ناقص 0.5 تلقى لي في 2. alors d égale 6. 3 في 2 6. أنا لقيت première méthode الكالكول ديال. ندوزو لا دوزيام ميثود، دوزيام مانيير ou bien méthode. La deuxième manière نحسب ثاني l'expression ديالي 3 fois 2,5 moins 0,5. كنتمنى تكونوا متابعين معايا وتتبعوا لاخر الفيديو باش ان شاء الله ما تفوتكم حتى شي حاجه. اذا هنا نديرو الطريقه التوزيعيه، يعني 3 نضربها في هذا العامل وعندي ناقص نحط ناقص بيناتهم 3 ثاني في هذا العامل الاخر. مفهوم؟ اذا نكتب 3 في 2.5 ناقص 3 في 0.5. نحسب الان 3 في 2.5 تعطينا 7.5 ناقص 1.5. 3 في 0.5 هي 1.5. الوغ 7.5 ناقص 1.5 هي 6 مباشرة. دونك دي ايغال 6. لا ميم شوز. صافي. كنتمنى تكون الفقرة نالت الاعجاب ديالكم وتمكنت انني نوصل لكم ولو جزء بسيط من الدرس. واللي عنده شي اقتراح ما ينساش يكتبوا لي في التعليق اسفل الفيديو ان شاء الله. ولا تنساو بالنسبه اللي داخلين مازال جداد في القناه لا تنساو الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم ان شاء الله كل جديد. كانت معكم الاستاذه منى في قناه عالم المعرفه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.